واش نزيد هذا وين دخلت الحومه وش بيك؟ اخواني مقلقنا شتا وش وين مصطفى؟ والله ما رحت نجيب دراهم هذوك، مازال والله ما في 18 مليون طاه لي. خلاص دوك بالك نوصل تما البوسطه، بالك يكفيني الحال. هيا خلاص OK d'accord صح صح. الشاك باش نروح البوسطه. ايوا سبحان الله. الشاك الشاك. وين كان هنايا؟ سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. تبت روحك تبت روحك. هذا وين كان هنا؟ ها؟ شتوش يا اخواني نقول لك ما سبحان الله انا معك. لا اله الا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله. هذا وين كان هنا؟ سبحان الله العظيم. او c'est pas normal، كاينه حاجة هذه. oui مصطفى ما كاينش والله، غير دوك ما كان حوست عليه والله ما لقيته، والله ما لقيته. طلعوا معايا زوج دوقه. سي محمد انا مغبي طلعت معاك ماشي دوق. اصبر نسقسيه. واش كاين؟ الشاك. واش الشاك؟ صفوكو كاش يا اخواني نقول لك ما كاش، تقلبني يا خو. واش كاين؟ واش نزيد الشاك انت؟ واش نزيد هذا وين دخلت الحومه وش بيك؟ راك منك sérieux تحكي؟ والله قلت لك كان هنايا. وين راه الشاك هذا؟ راني فتشت هنايا ما كان. الشاك هذا وين ركبت تقول لي الشاك يا اخو. تهبل فينا يا اخو. مرتني يا اخو. تقول لي الشاك ومن اطلع. والو. واش كان هنا يا اخويا؟ يا اخويا واش مشاك؟ مليح في راسك خو. تما وشنو تسمى؟ démarre روح عطاك. démarre اركب يا اخو. اطلع اركب خو، اركب اركب اطلع اركب حبيبي. ماشي تاعي انا الشاك. خلاص ماشي تاعك ما تتهمش. اغلق الباب تعيش حبيبي، اغلق الباب. لا حول ولا قوة الا بالله. شاك شبيك خو؟ ها؟ شنو؟ الشاك والله تاعي. انا وين على بالي الشاك تاعك ماشي تاعك، انا ركبت معاك تقول لي شاك تحرش بيا. قلت بالك غلط السيد ولا ما على باليش، ولا كاين قدر انسان يغرو بليس. غرو بليس، غرو بليس. ها؟ اخواني مقلق ما شفتها واش. ماشي كاع الناس كيف كيف. حبيبي والله ما تاعي قسما بالله. لا ولا واش راح ندير لك تاعك ماشي تاعك، واش راح ندير لك ربي يسهل. دوك نزيد نعطي له من دراهمي انا دوك، انا عندي ثلاث وليدات وش بيك؟ راني نخدم على ثلاث وليدات. يا ربي يشدهم لك. ربي يشدهم لك. جيني بلا ولا نجيب يا اخو عفس شوية يا اخو، تمشي زوج يا عييت انا ني retard بيرمو وكحبط ابيني لحقت. راك تضحك فيا، راك اباك تطلق فيا انا ماكل ما بالكش يا اخو. خليه خليه كاين هنايا، خليه قول له قول له هو عندي الشاك. روح قول له احنا جبدو قاسموهم انا وياه. 18 مليون تقاسموهم انا وياه، هذا هو هبل فينا يا اخو. واش هما؟ ركبنا حنايا، حنا انت ديت انا ديت. صديقي نهضر هضره برك الاخيرة، ما تزعم ما والو يا اخي، احلفوا لي بربي برك باللي ماهوش عندكم. الله يستركم تعيشوا. رجعنا دراري دوكا خونا. الله يستركم والله ما عندي يا اخو. دوك ركبت معاك منك sérieux يا اخو. يا اخو ماشي تاعي، قلت لك انا كان هنايا. بصح رجعنا دراري. راني فتشت روحي. لا خو نقص روحي بالقهوة منها. والحل كيش ندير له دوك انا؟ ها؟ بيعك الروسه. والله ما ديتو، احلف لي بربي. ديتو يا هديك ربي يا اخينا يا اخي، شاك ديرنا هكذا. حول ولا قوة، راح نهبل انا على بالك. ماكش مليح على بالك يا. كيف مانيش مليح؟ كان الشك هنايا سبحان الله العظيم، كان هنا. اش راك تعيط؟ كان هنا خويا. اش راك تعيط؟ وين راح نلقى؟ نو سامحني، صلي على النبي. منك sérieux تهضر هكايا؟ قلت كان هنايا. معليش قاري قاري، معليش قاري. يا اخي وش بيك خو؟ خلاص يا اخي. قاري زير زير. ها مقلق وكان ساعة. دوك طلعت انايا ويقول لي شاك مشاكل يا خو، ناقص مشاكل هنايا. كاينين الناس يغلطوا يا صديقي، كاين الناس يغرهم بليس. يا دوك ركبت معاك يا. إيه، قلت بالك ما على بالك. فيا يا خو. يا خو روح انا retard يا خو. تسمى ماشي انت officiel. او قال لك ماشينا سبحان الله. او قال لك ماشينا. خلاص ça y est ça y est، ماشي انت يا اخي. يا خو انت مهبول يا خو. والله مرض mental يا خو. ندير caméra cachée. انا نحبك، نحب نجوزك في رمضان ولا كيفاه؟ ça va عطيني الشك الله يحفظك. وين البلاصة برك درت؟ بالضبط يا خويا. كيف انت الوجه هذا اللي طلع الله يبارك منور ما شاء الله يا خويا، يدي الناس الناس راهم يشوفوا فيك. فهمتوني. قول لهم صحة فطوركم. صحة فطوركم وصحة رمضانكم. ما تزعبوش علينا. اخويا سمح لنا، بارك الله.